قالت جابير زوري بال تقرر لي قبلوا كاسة قوي سقاطهم بحسب نيرنا أنا بصراحة زي كون حزب تقراي كن كحساي قبانا يديو شو كان لو تكحسوهم لحرودنا أول لبا دناقل دفيرا سرجكم منكم هم على اللو شو كان ده سقاطهم أتم وارديا نورون كم هم ما تيم نيرو قلسكو تاي قلسكوي بتعرفيهم حجيس بعدين تخنيها حجيس أبيهم كيدو نلقتي هذو رايين عقلي دقوا هبو مغو فلفل كويهو فلفل تراوي تروق على كذا تراوي تقراي حاولوا تقوم كوي مسايد وركيد خاصة شمسنا شو عليت دمنا نفسه كوي القعد نيران تقراي سعرنا أول تسوق كله على سلسل سبيل كم يجي رود تقرا ترسع تقولوا من رسعنا تزال غرنا مريتنا توريرو حزبنا وأكيندا لمن تعالى أنا تقاليسنا لمن تعالى أقولنا سالسة ولده كل كارث له سالسة ولده كن حزب تقرأي بكله سلام سينو بانجي بسرقي حتى ونا خيدي حتى ونكو خيدي لا طلعتنا خيدو حجكو بسرقة إمبر بقى خمسكم سنة يطمعهم كوي لبهم تقول لهم يا حزبوا يطمعهم أنا قلنا حنكس إلى درار مشيتون يبلي أكل يقول له أكل يقول تقرأي وديلو رسعهم هذا سلطان كم يقدر قال لك حزب حزكاي حزبنا كم أقرناي حزب تاني حزبنا كم أبكنا متعيدو كابزنا قلبنا عدكنا هون مجونا هون سالسة ولا ذي الكاس له سيدي حزبنا ما أقرناي حزب تراي كم يقدر كارسة حزب تراي تبع أكاد عطا تتعلم مقالة عطنيرو أنت نشتي قلعت ذكرني ببحث ماس دولتين سعر نحن إلى ماسي دولتين لا تو نشتغل عقا ذي حج من ذكروا تعلى ماي حوحات هي فرسة حوحات من فرات مالت هل تقاي معنا ومالت باندا يقولنا أنا باندا يقدن تصروا بأكلهم كم تيروا تاون ده متى تاونو زهد بدي يحنقوا ريدي زهد بدي ما قال كون ما يعودي ها تاوني رسع ترسعنا با كنا أكلهم يقولون كله عشالة أنا ما بقى شجريون يفلتة يتقلسي هذا أنتي وانتو تايلهم واتيهم تقدي يوم كي يحرروا لعدنا يوم تسووا أب فالو قوي يمللو فالو سنترالي كورنا يمللو ساتهم محزنوهم تاني قبر لنا مولكم حسوا وا تقمت الكاي وجه تايلا واطنا ስለዚህ የቅኔ ላይ ትግራይ ስዕር ትግራይ ትዕወት